السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم على اهتزاز الغسالة الأوتوماتيك. بتتحرك من مكانها أو بتهتز أو بتطلع صوت عالي. دوت يا جماعة ليه سببين. السبب الأول إن ممكن يكون تلف البلي، والسبب التاني ممكن يكون المساعدين. ازاي نحل المشكلة ونعرف سببها؟ كده احنا فكينا الإطار علشان نتأكد بالظبط في لفة في البلي ولا لا، لان البلي بالظبط بيكون ورا هنا عند بعد الحلة الخارجية. نتأكد ان مفيش مشكلة في البلي. هو كده شكلها تمام. لو البلي تالف هتهتز معانا، هتطلع وتنزل 2 سم او حاجة. طيب الاهتزاز ايه السبب التاني اللي احنا قلنا عليه؟ اللي هو المساعدين. ده المساعد وده المساعد التاني بيبقى واصل من الحلة الخارجية للجسم بتاع الغسالة، وطريقة فكه بيكون راكب ببنز. البنز ده يكون بلاستيك، بتدوس هنا وبتدق دقة. بس علشان يكون سهل لازم حد يكون معاك يضغط الحلة لورا. نشوف ادي الحلة تبقى راكبة بسوستة هنا اهيت، والسوستة تانية هنا. محتاجة يا اما الغسالة تكون واقفة، او علشان تبقى سهلة معاك، او حد يضغط الحلة جامد من كل جنب، بتعمل عليه او بتفك فيه المساعدين، وبتبدأ تتفك سهل. وبنلاقي مساعد معانا خفيف، اي حركة بيهتز جامد. طبعا لو واحد هو اللي تالف بنجيب نفس المقاس بيبقى مكتوب عليه، نجيب نفس المقاس. لو واحد تالف نغير الاتنين افضل علشان الفك والتركيب. فده السبب بتاع اهتزاز الغسالة. لو طبعا مش البلي، او الغسالة مش محطوطة بميل، او مش او محطوطة مش عدلة مش كويس، فده السبب. وده تغييره سهل زي ما قلنا بالظبط. شكرا. ما تنساش تشترك في القناة وتدعمنا بلايك، وقول لنا رأيك او استفسارك في التعليقات.